انا درك راني 71 سنه، متزوج سبع زواجات خو. الله يبارك. والله غير سبعه. يعني تعرف l'expérience تاع الزواج، تعرفها مليح مليح. آه، سبع زواجات، وحده كليت لها راسها راحت تهنيت، خلات لي سبعه، الله يبارك. انت كليت لها راسها؟ انا كليت لها راسها. والثانيه؟ والثانية حبت ترفد قرونها، قلت لها ربي يسهل. والثالثه؟ كذلك في الدار الشرع، قلت لها اسمعي، ما تزيدي تشوفيني، واللي دارتها القانون والدولة راني مستعد. والرابعه؟ والرابعة الحقوق المرأة، طلقتها. والخامسه؟ الخامسة ما تعاش طيب. والسادسه؟ السادسة نقول لك صح صح، حبت تركبني. كيفاش تركبها؟ إيه. تطلع فوق راسك؟ ايه، تطلع فوق راسي. والسابعه الاخرانيه؟ الاخرانية ما عنديش بزاف ملي طلقتها. يبارك فيك ويعيشك، والعقوبة للعاشرة. ودوكا ما راك بلا مرا؟ درك راه عندي مرأة. ثمنه؟ ايه، تمنى، عندي مرأة، عندي طفل مولا 9 سنين. الله يبارك، وشحال عندك دراري كاع مع الثمانيه؟ عندي 30 30. 30 ولد؟ 30 كاع 30، وكي نزقي معاهم كاع يهبطوا رسانهم. وتعرف لهم، راك شافي كاع على اسماواتهم؟ ها هو تتلف لي.